السلام عليكم ورحمة الله. أنا محمود فايز، أهلا بكم على قناة I learn English في حلقة من حلقات مادة اللغة الإنجليزية الصف الثالث الثانوي. مع حلقة جديدة من حلقات المنهج. النهاردة معادنا مع سيشن 2 المحاضرة التانية الخاصة بيونت Building and Engineering بوحدة البناء والهندسة. بناخد دايما في المحاضرة التانية vocabulary exercise التمارين الكلمات والمصطلحات الموجودة في اليونت. في البداية لو حابب تشاهد الحلقات الشرح أو المحاضرة الأولى الخاصة بالشرح الكلمات والمصطلحات الموجودة في وحدة البناء والهندسة Build Engineering، هي كانت على حلقتين. ممكن توصلوا من خلال الرابط الموجود، رابط الظاهر على يمين الشاشة حاليا أثناء تشغيل الفيديو، أو من خلال وصف الفيديو من خلال رابط قائمة تشغيل شرح مادة اللغة الإنجليزية الصف الثالث الثانوي. اتفقنا سنة تالتة. في البداية حابب أنبه عن شيء بسيط. لو حابب تشترك معنا في حلقات المراجعة راسلنا على الفيسبوك بيج عشان تعرف أكتر عن تفاصيل حلقات المراجعة. ما تنساش تشترك معنا في القناة عشان القناة تكبر ونقدر نوصل فيديوهات لناس أكتر، وتفعل زر الجرس يوصلك منا كل جديد. ولو عجبك الفيديو دوس إعجاب، وطبعا شارك الفيديو مع غيرك والمعلومة مع غيرك عشان غيرك يستفيد زي ما انت استفدت. متعجبش وانا ما عندك زكاة العلم يا شباب يا سنة تالتة توصيل. يعني نبدأ. توكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. The Nobel Prize is space the greatest award a scientist can have. جائزة نوبل دي أعظم مكافأة لعالم ممكن ياخدها. is considered تعتبر أفضل أو أعظم مكافأة للعالم ممكن يحصل عليها. The government is eager to attract foreign space for new projects for investment. الدولة بتطمح أن تجذب استثمارات أجنبية للمشاريع الجديدة في الدولة. My cousin was a regular space between Cairo and Benha where he lived. was a regular commuter كان مسافر بانتظام من القاهرة لبنها حيث كان يعيش. طب ليه ما خدناش ترافر؟ عشان هو بيسافر من القاهرة لبنها بانتظام حيث كان يعيش، فهو كان بيجي القاهرة عشان يشتغل ويرجع تاني بنها، فترافر مش موضوعنا هنا. The bomb explosion made a space hole in the ground. made a space made a massive hole عمل عمق أو فوهة أو حفرة كبيرة في الأرض لو انفجار القنبلة. The gas tubes أنابيب الغاز have an internal space of about 1 or 2 centimeters. have about an internal diameter. أنابيب الغاز لديها أنابيب اللي هو زي ماسورة الغاز، هو يوصل لنا ماسورة الغاز. تمام. لديها داخلي قطر ما يقارب من سنتي ل2 سنتي. قطر دايرة يقارب من سنتي أو 2 سنتي. have an internal diameter لديها قطر داخلي بما يقارب. قطر داخلي ما بنحسبش مساحة الغلاف بتاع الأنبوبة أو الأسطوانة أو الماسورة اللي ماشي فيها الغاز، ما يقارب من سنتي أو من سنتي ل2 سنتي. New companies are space for oil in the western desert in Egypt. New companies شركات جديدة are drilling بتحفر بحثا عن البترول في الصحراء الغربية لمصر. The prisoners tried to escape by digging a space out of the prison by digging a tunnel. السجناء حاولوا يهربوا عن طريق حفر نفق تحت السجن. The trip will space a lot of money but it will worth it. The trip will والcost الرحلة سوف تكلف العديد من المال لكنها تستحق ذلك. The Grand Egyptian Museum is expected to be space to the public in 2020. is expected to open. المتحف المصري الكبير متوقع ان هو يتم افتتاحه في عام 2020. Standing at the edge of the space we watched the waves crash on the shore far below. Standing at the edge of of a cliff. انك تقف على منحدر الجبل من فوق وتشاهد الأمواج بترتطم بالشواطئ بالأسفل. far below. طب حد هنا يقول لي طب ليه standing
at the edge of the shore. ليه ما خلناش على edge of the shore، على حرف أو حافة الشاطئ أو المرفأ؟ ليه؟ لأن يا شباب قلنا far on the shore far below. far below يعني بعيد جدا بالأسفل. طب بعيد جدا بالأسفل تبقى أنت على حافة الشور، أو على حافة التلة من فوق، وعلى حافة الوادي، على حافة المنحدر، عشان تقدر تشوف إيه الأمواج بترتطم بإيه بالشور. The statue was spaced out of a single piece of stone. يبقى the statue لو التمثال was ايه was carved out، تم نحته، يعني قطعة صخرية كبيرة احنا حتى فيها تمثال واحد، يعني التمثال أصبح عبارة عن قطعة صخرية واحدة مش مكون من قطع. The corridor was spaced by a single naked bulb. The corridor was spaced by a single naked bulb. ها يا شباب فكروا كده. طب هو يعني ايه bulb اصلا؟ يعني by a single naked bulb. بصوا كده يا شباب، هقول لكم يعني ايه bulb عشان تسهل عليكم الموضوع، بس بالشرح. يعني bulb دي مش فكرة، مش كلمة بتتقال. انا ممكن اقول لك مصباح كهربائي، تمام، بس يعني مصباح معروف ان هو حاجة تانية. طب ايه bulb ده؟ بصوا كده، a round root of some plants from which the plant grows. لو ايه جذع مدور، تمام، ايه من بعض النباتات حيث تنمو. طب ايه عفوا جذر مدور؟ طب ده مش موضوعنا، لا خدت بالك هنا light bulb ليها معنى تاني اللي هو light bulb a light bulb. شايف ده؟ طيب لو احنا قلنا، عارف انت لندن نايلو عندنا في مصر ما بنسميهاش bulb. طب ليه خلينا دي ليه في الانجليزي اسمها bulb؟ عشان خدت بالك من المعنى الاول around root جذر مدور، فانا عايز اقول لك هنا ايه لندن مدوره او عامله زي تفاحه او كمثرى، تمام، اللي هي دي فهي مدوره زيها، تمام. ف by a single naked bulb يعني الطرقه او الممر تم اضاءته بلمبه واحده was illuminated. All governments take measures to reduce harmful emissions from traffic and factors. الدولة لديها حسابات كبيرة أو بتاخد إجراءات عشان تقلل أضرار الانبعاثات من المصانع والازدحام. A large television screen was spaced at the end of the stadium. was positioned. عارفين زي في الاستاد في بيحطوا كده على اليمين الاستاد وشمال الاستاد من جوه الملعب شاشات كبيرة عشان اللي مش عارف يشاهد المباراة أو في زاوية مش واضحة له فبيشوفها أو بيشوف إعادة الأهداف من خلال الشاشة دي. was positioned تم وضعها في الأماكن دي. The temporary space left us in the dark for 5 hours. The temporary power cut اللي هو الانقطاع الكهرباء المؤقت خلينا نقعد في الظلام لمدة 5 ساعات. The statue of نهضة مصر الجيزة، تمثال نهضة مصر في الجيزة has a soiled concrete base لديه قاعدة خرسانية صلبة. You should use a sunscreen to protect your skin، تمام، against the sun's harmful rays. إن يجب أن تستخدم sunscreen نوع من أنواع الكريمات المرطبة على البشرة عشان تحميك من أشعة الشمس الضارة. A solar space is a piece of equipment that uses energy from sun to create power for a building. solar panel اللوح الشمسي هو قطعة من معدة بتستخدم لتحويل الطاقة الشمسية إلى طاقة لإدارة المبنى أو تشغيل المبنى لطاقة كهربائية يعني.
My father studied space at the university and he designed many important projects. وصمم العديد من الكباري المهمة. studied engineering درس الهندسة في الجامعة وصمم العديد من الكباري المهمة. The workers have always asked the employer to space their wages. العمال دايما بيطلبوا من صاحب العمل انه يرفع اجورهم. تبقى روز ولا رايز ولا رايز ولا ريز. هنا السؤال ده لو جالك في الامتحان يا شباب، لو ما كنتوش ركزتوا معايا سنة تالتة الحلقة اللي فاتت الجزء التاني من المحاضرة الأولى في المتشابهات similarities in meaning gives and spelling، وقلت لكم ده آخر جدول هنشرحه عشان ده أهم جدول عليه تفاصيل كتير. دي التركات اللي كنت وضحتها لكم الحلقة اللي فاتت. لما بحب يجيب سؤال المتفوق بس هو اللي يحله هيجيبه في الجدول ده لو احنا نطلع سؤال من اليونت هنا بتاع building and engineering. هتبقى ايه يا شباب؟ هتبقى ايه يا سنة تالتة؟ raise يرفع، متعمد الرفع. فالعمال بيطلبوا من صاحب العمل ان هم يرفع لهم ايه؟ الاجور. وراجعوا الجدول ده في الحلقة التانية الجزء التاني من المحاضرة الأولى في يونت building and engineering. I thought the best way to space my English to improve أفضل طريقة عشان أحسن الإنجليزي بالنسبة لي was to live in England، إن أنا أعيش في إنجلترا. This route is very dangerous. الطريق ده خطر جدا as it is very steep. الطريق ده خطر جدا عشان هو ايه؟ مائل جدا، يعني طريق مايل، طريق مش مستوي افقي، لا في زاوية ميل. فاللي مش هيمشي واخد باله هينجرف ويقع. يعني لو بيبقى الطرق اللي هي واخدة لفة حوالين الجبل عشان تطلع لقمة الجبل، في طرق بتبقى بتمشي فيها العربيات فبتبقى فيها سنة ايه؟ انحدار شوية او سنة ميل. Many houses in some Egyptian villages are still made of of mud brick. بعض البيوت في الريف المصري ما زالت مصنوعة من الطوبة اللبن. made of mud brick. Farmers start work very early. العمال بيبتدوا يشتغلوا في الصباح الباكر. just after the sun rises. بعد ما الشمس بتشرق. After the revolution they demolished the space of the previous president. They demolished the statue. بعد الثورة هم دمروا تمثال الرئيس السابق. The lifeboat space the sailors from the sinking boat. The lifeboat rescued أنقذ البحارة من القارب الغارق. يعني كل سفينة فيها قوارب نجاة بحيث لو السفينة بتغرق يركبوا في قوارب النجاة وينجوا بحياتهم. The police think that the victim must have known his البوليس بيعتقد أن المجني عليه أو الضحية يجب أن يكون عارف مين اللي هاجمه. his attackers. Polluting the environment space man's life on earth. Threatens. إنك تلوث البيئة إنك كده بتهدد حياة الناس على الأرض. The proposed new office tower is a steel and glass space 43 stories high. and glass structure. المبنى الجديد من المعدن والزجاج، ارتفاعه تقريبا 43 طابق او 43 دور او 43 stories. حد خد باله من دي؟ stories ده اللي هو ايه؟ طب لو قلنا ستوري معروفة، ايه الاي قبل الواي دي عبارة عن ايه؟ حد خد باله سنة تالتة؟ هجيبها لكم عشان تبقوا واخدين فاهمين المعنى بالانجليزي عامل ازاي. عندك هنا a level of a building، هنا 43 طابق. خدت بالك؟ اي قبل الواي غيرت المعنى من قصة لطابق في مبنى. واضح؟ Egypt's ancient space attract tourists from all over the world. Egypt's ancient
monuments الآثار الفرعونية القديمة أو الآثار القديمة المصرية تجذب العديد من السياح من كل أنحاء العالم. الآن حسب الكلمة of tiredness and boredom caused me to fall asleep. a combination يعني خليط كده من التعب والملل خلاني أنام. he works in a modern building هو بيشتغل في بيت جديد of glass and and concrete من الزجاج والخرسانة. طب ليه خدنا الخرسانة؟ نايلون من الإزاز والنايلون من الإزاز والباتري من الإزاز والورق مش موضوع. we were late and spaced the first part of the concert and missed احنا كنا متأخرين وفقدنا الجزء الأول من من الحفلة الموسيقية. he had to discourage the space from attempting to attack his position. تفتكروا ايه؟ he had to discourage the from attempting to attack his position. هو يجب أن يثبت عزيمة أو يهبط تمام العدو إنه يهاجم الموقع بتاعه. if we space this game we are out of the championship. if we lose لو احنا خسرنا الجيم ده احنا برا البطولة. a column of thick black smoke could be seen space from the town. a column of thick black smoke عمود من الدخان الكبير الضخم انت ممكن في من كل انحاء المدينة المفروض هنا could be seen تقدر تشوفه بيتصاعد من كل انحاء المدينة يبقى rising. the museum has space after nearly 2 years of reconstructions. the museum has opened اتفتح بعد 2 من إعادة التصميم فكده مش فتح يعني كده إعادة افتتاح فتبقى reopened. ركزوا شباب في معنى الجملة reconstruction إعادة البناء فمعنى كده إنه كان موجود فمينفعش أقول open يبقى كده إعادة افتتاح يبقى reopened. the government is doing a lot of efforts الحكومة بتقوم بالعديد من المجهودات to complete the next stage عشان تكمل المرحلة القادمة of the underground line مرحلة قادمة من خط مترو الأنفاق. please space the file to your email and send it quickly. رجاء تمام أرفق الملف في الإيميل وابعته بسرعة. the government is doing an ambitious space to modernize the road network. the government is doing an ambitious project. الحكومة بتقوم بمشروع جميل جدا أو طموح يعني يوحي بالأمل to modernize عشان تحدث the road network عشان تحدث شبكة الطرق المواصلات يعني. we need to renew the space system in Egypt. thousands of people lose their life in train accidents. we need to renew the railway. السكك الحديد يجب أن نجدد السكك الحديد. العديد من الناس بتخسر حياتها في حوادث القطارات. there was a gradual space in her school work. she works step by step. there was a gradual improvement يوجد تدريج ثابت يعني تدريج يعني خطوات ثابتة في التقدم ان هي بتشتغل خطوة بخطوة. the moon's space is covered with rocks and dust. the moon's The moon is covered with rock and dust. سطح القمر مغطى بالصخور
والغبار والرمال. يعني مش الرمال، هو نوع من انواع الغبار، يعني عارف انت بقايا شظايا الاجسام المتحطمه، تبقى نوع من انواع الغبار زي الرمله كده، بس يعني لما تيجي تهفها بتعفر الرمله، ولا لو نفخت فيها متعفرش، دي لو نفخت فيها تعفر. the moon's roof the moon's surface سطح القمر. they accused him of giving a secret information to the ايه، يعني هما اتهموه انه بيدي معلومات سريه ايه للعدو. The building was completely spaced by fire and there were many victims. المبنى تدمر destroyed بالكامل، تدمر بالكامل نتيجة الحريق، وكان هناك العديد من الضحايا. In many countries the wind is used to space electricity is used to produce. في العديد من الدول بيستخدموا الرياح عشان ينتجوا ايه الكهرباء. We spent the holiday in a hotel. احنا قضينا الأجازة في الأوتيل which overlooks الذي يبدو the space of Luxor which overlooks the ايه the temple، صح؟ which overlooks الذي ينظر على من فوق ايه معبد اللوكسور. The space from the pan-heart mother's hand while she was cooking. the steam البخار من الحلة اللي ماما بتتهي فيها بيتصاعد لما ايه او بيبقى سخن لما ماما بتطبخ ايه فيها. The job gave her an opportunity to gain a experience to gain valuable experience. وظيفة خلتها تحصل على خبرة ذات قيمة. Alexandria is Egypt's main port on the Mediterranean coast. اسكندرية هي المرفأ الرئيسي، تمام، أو الميناء الرئيسي لمصر على إيه الساحل المتوسط، ساحل البحر المتوسط. One of the most important tourist places is the space of the kings. من أهم الأماكن اللي بتزورها السياح أو الأماكن السياحية لو إيه Valley of the Kings وادي الملوك في الأقصر. Space is very harmful to plant and animal life. pollution تلوث ضار جدا للنباتات والحياة الحيوانية. The high dam protected our land from being flooded. السد العالي بيحمي أرضنا من إن هي إيه بيتم غرقها بالفيضان. وخدنا الحلقة في الجزء الأول من المحاضرة الأولى إن flood يعني فيضان، وينفع استخدمه كفيرب معنى يفيض. We had to look for a camp space before deciding to start a picnic. We had to look for a camp site. يجب أن نجد مكان اللي احنا نعسكر فيه، تمام، قبل ما نبدأ الرحلة بتاعتنا. The new space revealed the artist's skillful hand. The new sculpture التمثال الجديد كشف عن مهارة الفنان اللي عمله. The new king insisted on renewing his after the coronation. renewing his palace. الملك الجديد أصر إنه يجدد القصر الرئاسي بعد مراسم تتويجه. The Great Wall of China. سور الصين العظيم was built during the reign of many emperors. سور الصين العظيم اتبنى في فترة العديد من الناس يعني الصين كان الحاكم بتاعها بيسموه امبراطور. فسور الصين العظيم ما اتبناش في عصر امبراطور واحد، اتبنى في عصر أكتر من امبراطور، يعني اتبنى على سنين طويلة وعهده أكتر من امبراطور. Egypt is building its first nuclear station in مطروح. nuclear power station. مصر بتبني أول محطة طاقة نووية ليها في مطروح. After a rainy morning بعد صباح ممطر the sky space cleared up and we went out for a picnic. The sky eventually
cleared up. في النهاية السما صفرت وخرجنا ايه في رحلة. The noun foundation is a synonym to the noun ايه base. مرادف لبيز. He was asked to draw. هو تم يعني طلب منه ان هو to draw ايه a plan for reforming the security system of the company. ان هو يعيد تشكيل نظام الحماية والأمن في الشركة. To draw up. To draw up. To draw into. on in. كل دي حروف جر، يعني تيجي تركب حرف الجر معاه. draw up يعني يعمل، يعني يقوم برسم جديد، يعمل تقسيمة جديدة أو هيكلة جديدة. If my space is correct, I can tell you who the killer was. If my deduction، لو استنتاجي صح، أنا أقدر أقول لك مين القاتل. The verb in danger can be the opposite to the verb إيه؟ risk. in danger عرض للخطر، عكسها risk إيه؟ ينقذ من الخطر. One of the cheapest means to travel in Cairo is to take an underground train. is to take انك تاخد القطار اللي هو ايه تحت الارض. The space army lost thousands of soldiers in the first battle. The attacking army الجيش المهاجم فقد الآلاف من الجنود في أول هجوم ايه ليه. The two companies failed to space to an agreement. failed to ايه to come لما يوصلوا لاتفاق. I think the cars should be kept of the city center to reduce pollution. should be kept out يجب أن نخلي السيارات خارج مركز المدينة، خارج منتصف المدينة عشان نقلل التلوث. يعني في منتصف المدينة ما يكونش فيه سيارات بتمشي، الناس تمشي بالعجل يعني. The verb locate is similar in meaning to the verb possession. Can you remind me about my dentist appointment tomorrow? Teachers must try to make school subjects, especially science, more attractive. المدرسين يجب أن يخلوا المواد الدراسية خصوصا العلوم مادة شيقة وجذابة للأطفال. The word ignore is an antonym to the word consider. Folk songs were made up to describe important events. historic ولا historical؟ دي أحداث تاريخية. historic events. إن historical قلنا دي خاصة بدراسة التاريخ والماضي. space makes light shine on something. illuminate عملية الإضاءة، تمام، تخلي الضوء يسطع على شيء ما. وهنا illuminate المفروض دي verb بتتناول illumination، بس illuminate في نفس الوقت كلمة أو المصطلح اللي أنا بستخدمه كverb ينفع استخدمه كnoun. The quickest way for Sousan to get to school is to space a train. is to take a train يعني تاخد قطار. Someone who travels daily to work from one place to another is a commuter أو commuter. You should space your hand if you should raise إنك ترفع إيدك if you want to answer the teacher's question. Waves crashed and pounded at the base of the cliff. And bounded at the base of the cliff على قاعدة المنحدر. الأمواج بترتطم في، أنت هترتطم في أعلى منحدر في منتصف المنحدر الصخري؟ لأ، في قاع المنحدر، في قاعدة المنحدر آخر جزء منه على سطح الأرض. The government does its best to reform the educational system. نظام التعليم. The daily journey of some space to their work costs a lot. The daily journey of some commuters
to their work cause طلعت الناس اللي بيسافروا كل يوم من العمل بتكلفها كتير. in case of fire في حالة الحرائق hospitals and factories المستشفيات والمصانع should be ready for a power cut. يجب يكونوا جاهزين ان هم ان هم يقطعوا الكهرباء في حالة حرائق. المستشفيات والمصانع يجب يقطعوا الكهرباء عشان يقللوا الضرر. وبكده كل الأسئلة خلصت. أتمنى أشوفكم خير الحلقة الجاية إن شاء الله. لو عندكم أي استفسار أو أي تعليق عرفوني في الكومنتس تحت الفيديو، أو راسلوا على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك انستجرام تويتر وبنترست. متنساش تشترك معانا في القناة عشان القناة تكبر ونقدر نوصل فيديوهات لناس أكتر، وتفعل زر الجرس وتشترك منا كل جديد. عجب الفيديو دوس إعجاب وتوصل الفيديو غيرك المعلومة لغيرك عشان غيرك يستفيد زي ما أنت استفدت. متعجبش معلومة عندك زكاة العلم توصيله. أشوفكم على خير الحلقة الجاية إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.